بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وكأين من قرية عتت عن أمر ربها ورسله فحاسبناها حسابا شديدا وعذبناها عذابا نكرا فذاقت وبال أمرها وكان عاقبة أمرها خسرا. أعد الله لهم عذابا شديدا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك ربنا ونتوب إليك. نستغفرك اللهم ربنا ونتوب إليك. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، يا حنان يا منان، يا ديان يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا رحمن يا حنان يا منان، يا ذا المن والإحسان، يا ذا المن والإحسان، يا من خلق الإنسان، يا رحمن يا من علم القرآن، يا من خلق الإنسان، يا من علمه البيان، يا من على العرش استوى، يا من خلق فسوى، يا من خلق فسوى، يا من قدر فهدى، يا من أعطى رزقا طيبا واسعا، يا من أضحك
عذاب النار وقنا عذاب النار يا من يرى ما في الضمير ويسمع أنت المعد لكل ما يتوقع إليه يرتاد الشدائد كلها يا من إليه المشتكى والمفزع خزائن رزقه في قولكم فإن الخير عبادك أجمع سوى فقري إليك وسيلة فالافتقار إليك أيدي أرفع سوى قيعي لبابك حيلة بل وزدت فأي باب نقرأ الذي أدعو وأهتف باسمي إن كان فضلك عن فقيرك يمنع شائم لك أن تقنط عاشيا الفضل أجزل والمواهب أوسع اللهم افتح لنا أبواب الخير اللهم إنا نسألك مسألة اللهم إنا نسألك مسألة اللهم إنا نسألك ثواب الخير اللهم إنا نسألك رزقا طيبا وعملا متقبلا لسانا ذاكرا شاكرا وقلبا سليما اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا مغني يا معطي يا غني يا حليم اللهم أنت الغني ونحن الفقراء اللهم أنت القوي ونحن الضعفاء من المستضعفين نحن فقراء أنت الغني الحميد أنت الغني الحميد أنت الغني الكريم اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا واعف عنا يا غفور واعف عنا يا شكور واعف عنا يا قدير واعف عنا يا رحيم واعف عنا يا عظيم يا رب السماوات والأرض يا رب العرش العظيم يا رب العرش العظيم اللهم إنا نسألك الهدى والعفاف والغنى اللهم ارحمنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا بالقرآن اللهم ارحمنا بالقرآن اللهم اعزنا بالقرآن اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب يا وهاب يا رزاق يا فتاح يا عليم يا باسط يا
قدرنا رمضان كما حق قدري كما حق قدري كما حق قدري رمضان كما قدرنا رمضان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء صدورنا وشفاء قلوبنا وشفاء أجسامنا وشفاء أرواحنا وشفاء أمراضنا. اللهم اشفنا اللهم اشفنا اللهم اشفنا واشف كل مريض ومريضا يا شافي أيوب قد شفيت أيوب قد شفيت أيوب إنك شفاء إنك شفاء. اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. اللهم اغفر أمهاتنا اللهم اغفر لآبائنا اللهم اغفر لآبائنا اللهم اغفر لنا وارحمنا ولوالدينا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. اللهم نور قبورهم اللهم نور قبورهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنة. يا غفار يا غفار أنت الغفار يا رب آدم يا رب نوح يا رب شيخ يا رب إدريس يا رب إدريس يا رب إبراهيم يا رب إسماعيل يا رب إسحاق يا رب يعقوب يا رب يوسف يا رب موسى يا رب لوط يا رب موسى وهارون يا رب موسى وهارون يا رب داوود وسليمان يا رب سليمان يا رب سليمان يا رب زكريا يا رب زكريا يا رب يحيى يا رب مريم يا رب مريم يا رب عيسى يا رب محمد يا رب جبريل يا رب جبرائيل يا رب ميكائيل يا رب ميكائيل يا رب إسرافيل يا رب السماوات والأرض. إنا نسألك الجنة الفردوس بغير حساب بغير حساب. اللهم
وفاء. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وما لنا من الرياء وعصمتنا من الكذب وعيوننا من الخيانة. إنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. أنت عليم بذات الصدور. أنت عليم بذات الصدور. أنت عليم بذات الصدور. يا مسبب الأسباب يا مفتح الأبواب يا سامع الأصوات يا مجيب الأعوام يا قاضي الحاجات. اللهم اقض حاجاتنا بالقرآن. اللهم اقض حاجاتنا بالقرآن. اللهم حاجاتنا وحاجات المسلمين والمسلمات. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها. اللهم اغفر لنا ذنوبنا كلها يا كريم يا رحمن يا رحيم يا الله. اغثنا يا الله يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا غياث المستغيثين يا أرحم الراحمين يا رحمن يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن والجبن والبخل والعجز والكسل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم إنا نعوذ بك من جهد البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم انصر الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في فلسطين. اللهم انصرهم نصرا عزيزا. اللهم أيدهم بجنود الملائكة كما أيدت ببدر كما أيدت ببدر كما أيدت محمد كما أيدت أصحاب محمد. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم انصر إخواننا المسلمين في كشمير. هؤلاء عبادك هؤلاء عبادك. اللهم إنا كنا مستضعفين. اللهم إنا كنا من المستضعفين والفقراء والمساكين. اللهم أنت القوي أنت القدير أنت القادر أنت القوي القادر أنت القوي المتين. اللهم أيدهم بجنود الملائكة. اللهم اجعل الدفعة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم واهدهم الأقدام
قلبهم وشتت شملهم وفرق جمعهم ودمر ديارهم وخرق بنيانهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن المجرمين إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم اللهم إنا نعوذ بك من الحاسدين اللهم إنا نعوذ بك من الظالمين اللهم إنا نعوذ بك من الساحرين من الشياطين الإنس والجن اللهم إنا نعوذ بك من الساحرين اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن اللهم إنا نعوذ بك من الآفات والبلاء والضراء والبأساء والضراء اللهم ارفع عنا الوباء والبلاء اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا ومن تحتنا اللهم لا تهلكنا بغضبك وعافنا قبل ذلك اللهم لا تهلكنا بعذابك ولا تقتلنا بغضبك وعافنا قبل ذلك اللهم على نبينا وسيدنا ومولانا